تحدث مندوب السعودية عن بلادي بطريقة مخجلة ومرفوضة، ولذلك أنا أربأ بنفسي عن الرد على ما ورد من جاهلية سياسية تحريضية على لسانه بحق بلادي. ويبدو أنه قد نسي أن البند قيد النقاش هو الصراع العربي الإسرائيلي والقضية الفلسطينية، فأضاع البوصلة وخدم إسرائيل وحماتها من حيث يدري أو لا يدري. السعودية والصهيونية هما جذر الإرهاب والتعصب وثقافة الكراهية في العالم. ثقافة داعش من قطع للرؤوس هي ثقافة جاهلية أساسا، وهابية تكفيرية، مصدرها سعودي. لقد زرعت السياسات السعودية ثقافة سفك الدماء الطائفي في المنطقة، وستدفع ثمن سياساتها الخاطئة تلك. أما عن تهديداته لبلادي وتنطحه إلى الادعاء بأن السعودية مستعدة لمساعدة الشعب السوري، فهذا يؤكد على مدى ضلوع حكام بلاده في التآمر على سوريا، وعلى انخراط السعودية في تجنيد وتمويل وتدريب الإرهابيين الأصوليين المرتزقة من كل أنحاء العالم، وإرسالهم إلى سوريا للعبث باستقرار شعبها. إن السعودية كانت وما زالت بؤرة لثقافة الكراهية والطائفية، وهي بذلك تماثل ثقافة إسرائيل الصهيونية. وإذا كان لدى السفير السعودي فعلا صلاحية أن يهدد بلادي بما قال، فإنني أضعه أمام الامتحان أمامكم جميعا. فلترنا السعودية ماذا تستطيع أن تفعل ضد بلادي، وعندها سنقطع اليد التي ستمتد إلى سوريا، وسنعاقب السعودية بما تستحق. شكرا سيد الرئيس.